كاميرا 1، كاميرا 2. السلام عليكم، surtout معكم عمو جامع درويش العربي من الزنقة. اليوم عندنا لقاء مع خونا الروج. البارح حقرني، راح يكسر لي الكاميرا. الله يبارك، الله يبارك، صح عليك الروج، الله يبارك. والله خويا احمد راه يطرز في الحكاية. ها فوزي حبيبي الشيخ. ها فوزي حبيبي جي. فوزي حبيب الناس كل، غير انا برك البارح تشوف فيها لي في الحانوت تكذب. شنو؟ والله بالك هي تحت في تحقني حتى للدار على بالك. والله بدا خويا حب شوية رغنا برك على كلمة لازم مع خونا الروج برك. بيك الروج. الله راك كبير. مش هضره هذه. الله راك كبير. والله ما هي هضره هذه برك. لا بالك نقطة يديروها شكون. علاه كش قلت لك انا حاجة عيب. درت حاجة عيبه. كي تجي شاري كاميرا تاع 2000 فرنك اللي فوت تصور. انت بك كاميرا ما تشوفش كاميرا هذيك، شوف la qualité تاع ال souvenir. انا ندير لك في souvenir دخلتك العالمية الروج، نع الشيطان. واحد ما كان يسمع بك اليوم يوتيوب. العالمية. راك تدور في اليوتيوب. العالمية. مش انا تحوس على الناس يخشوا العالمية. مش الناس مهم، مش الناس همني انت. عيب عيب، ها روج مش كذاك، مش كذاك. روح هذا الشيطان، هذا الشيطان. هذه ما تبقاش تهضر هذه. هيا السلام عليكم. روح روح قصر دخل ديري صح. ربي يهديك الروج. نجي ندير لك souvenir. نجي نهضروا صح صح، ثم ما تشتيوش عبد عاقل وناس ملاح ولا. جيت انا سما قاعد ندير الناس هم يسلكوا على الحكاية كيما هذه. والله يسلكوا باش يدير لهم فيديو. انت مداير لك 40 فيديو. وزيد كل مرة تدور لي العقلية تشبح فيها. والله الشياب خلينا من حكاية الشياب واللجان هذيك، خلينا روج. والله كيما هاو déjà الشيب في اللحية تاعك ربي يبارك واتاك عليك الله يبارك. شنو هذا وحاط عليك برك؟ والله ماني حاط عليه خويا يا اخي. واحد يقول لك نشتيه في الله هك، لله في سبيل الله. هذا ما كان محبة ربانية. واش قال الروج؟